هذا المعلم يا اقسم بالله لا كان كنا اخويا كل شيء. هو اللي قدام خلط مع هذه ولا حاجة. هي وش باش خرجوا. بكل خيرات ومغفرة، الحمد لله لك يا ربي، واللي نوض الشر ينوضوا على روحه. الحمد لله راه كاين كل الخير والسلعه متوفرة واسعار معقولة، ما سمعنا والو زيادة، وكل خير كاين. مازال ما نشوفوا في حتى حاجة نقصت والله. راه الشعب شوية خلع، ما شافش الحي اللي راه يتخيل فيه. هذا منقطع قاعد يصير.